ما شاء الله كيجي زوين المشاهدين، ومع داك الفرماج اللي فيه كيعطي واحد التعليكه كيجي واعر. السلام عليكم يا اغلى المتابعين، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم فاطمة في الكوزينة. هذا الفيديو ان شاء الله غيكون جديد، تحضيرات يوم قبل ليلة العيد، ليلة العيد الفطر، تحضيرات لمناسبة العيد وفرحه العيد. دخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة، وكنقول لكم مبروك عيدكم، مبروك عواشركم، باش ما تمنيتو يا ربي يجعل هاد شهر رمضان يكون شهر الرحمة والمغفرة لينا وليكم وجميع المسلمين اجمعين. بغيت ندير لهم شوية المسمن للفطور لخالي والمرات خالي، نديرو شوية الفطور مسمنات بريستيج صغيورين. المرأة المغربية راه تبارك الله عليها، راه كتبدع جميع المناسبات، الأعياد، أي مناسبة كتبدع ما شاء الله عليها. وها واحد المسيمنات دابا غادي نزرب عليهم خفا زربان، وشوية المحيمصة باش نفطرو. كنديرو المحيمصة بالحليب ولا الروز بالحليب. اليوم انا درت المحيمصة ولا شوية الزبدة البلدية، الزبدة البلدية. وها المسيمنات ديالي غادي نلويهم دابا، وتبعوا معايا الفيديو وان شاء الله. هذا راه التحضيرات ديال ليلة العيد. دابا راه الصباح المسمن والمحمصه ديال الصباح طيبتهم حتى الصباح مورا صلاة الفجر. ودابا راه من الفيديو الثاني غادي ندير لكم ان شاء الله نهار العيد، شنو غادي ندير نهار العيد، الفيديو ديال ليلة العيد كيفاش دوزاتها فاطمة في الكوزين. يلا بسلام عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مسيمنات بريستيج. نهار العيد كنديرو مسيمنات زوينين صغيورين منظمين. مع ال fromage اللي فيه كيعطي واحد التعليكه كيجيو واعر. ما شاء الله كيجي زوين للمشاهدين، ومع ال fromage اللي فيه كيعطي واحد التعليكه كيجي واعر.